هاي جايز، أتمنى تكونوا بخير. في هذا الفيديو سأقدم لكم نظرتي عن العالم النجمي والعالم المثالي وأيضا العالم المادي في الفصل 101 من المجلد 24. سأستمر في التنزيل عن مانجا بيرزيرك، قصتي المفضلة على مدار كل حياتي أو مدار كل طول السنين. لذلك بيرزيرك ستبقى في القلب دائما وأنزل عليها. قبل أن نستمر أصدقائي، لا تنسوا بالطبع الانضمام إلى القناة، لأنها القناة الوحيدة التي تهتم بتحليل مانجا بيرزيرك بشكل أعمق، بشكل ليس له مثيل. لذلك أصدقائي لنبدأ. هناك قالت فلورا إنها كانت تنتظر وصول غاتس وكاسكا الموسومان. إن إدراكها للوسم فلورا يجعل غاتس يشتبه في أن فلورا حوارية، لكنه يقرر في مقابل ذلك بناء على حقيقة أن الألم الذي يشعر به في وسمه عندما يكون حولها مختلف عن الألم الذي يثيره في علامته الحواري. قبل أن يتمكن من استجواب فلورا هناك، تعلن أن المشكلة التي أتى بها مورغان لإبلاغها بها تحظى بأولوية قصوى. هناك يؤكد مورغان أن الترولز كانوا يهاجمون قرية إينوك، ونرى فلورا حزينة حول ذلك، إذ أبلغت المجموعة التي تقف أمامها أن الترولز ينحدرون من مكان يعرف باسم العالم النجمي، ونادرا ما يراه البشر. عادت إلى مورغان فلورا وأخبرته للأسف أنها لا تستطيع مساعدة قريته الشخصية، لأنها تعترف بأنها ببساطة أنها مسنة من أن تكون مقاومة ضد الترولز. ويشير إيسيدرو بشكل غير حساس إلى أن كلمات فلورا توحي بأنها تحتضر، ولكن يبدو أن هذا يسيء إلى الجميع باستثناء فلورا نفسها التي تعترف بأن هذا هو الحال بالفعل. لأجل إرضاء مورغان، أخبرته فلورا أنها تنوي إرسال شيركي إلى قرية إينوك بدلا منها، مدعية أن تدريب الفتاة يجب أن يخضع لممارسة جادة. إيسيدرو نراه يضايق شيركي عندما ظهرت عليها علامات العصبية، ثم تطلب فلورا من غاتس ومجموعته بأكملها الانضمام إلى شيركي لتقديم مساعدة. يرفض غاتس طلبها، مدعيا أن رحلته مهمة للغاية لدرجة أنه لا يمكنه التخلي عنها مؤقتا. في محاولة لإقناعه منها، عرضت فلورا على غاتس أن تقدم له تعويذة الحماية في مقابل مساعدة شيركي. يقول هناك سيربيكو لإيسيدرو أن ذلك في الأساس سحر. إن تفسير فلورا لما تمثله التعويذة هو ما يجذب كل انتباه غاتس. تقول إن التعويذة تعمل كنوع من الدرع لمنع جوهر أو الإيجو أو الذات لعلامة غاتس وكاسكا من المنادات إلى الكائنات الشريرة، مما يسمح بشكل أساسي لغاتس على القدرة في النوم ليلا دون الحاجة إلى الخوف من هجوم الأرواح أو الاستحواذ. يتذكر غاتس على الفور إلى الوقت الذي استولى عليه وحش الظلام على عقله وكاد يجعله يغتصب كاسكا. ستسمح التعويذة لغاتس بالتخلص من أي شيء من هذا المثيل لأن يحدث مرة أخرى. فبعد لحظة من التفكير، يقبل غاتس عرض فلورا لمساعدة شيركي في مقابل التعويذة. مع اكتمال المفاوضات، طلبت فلورا من شيركي إعداد وجبات الطعام والاستحمام للجميع، معلنة أنها ستسمح لهم بقضاء الليل في بيتها دون خوف من تعرضهم للهجوم من قبل الأرواح والرسل. فهناك أثناء العشاء يجد غاتس الفرصة ليسأل فلورا عما كانت تعنيه بانتظارها وصول غاتس وكاسكا. تفسر الساحرة العجوز أن صديقا من العالم النجمي قد أرسل لها نبوءة ينبئ بوصول غاتس وكاسكا، وهذا الصديق ما هو إلا فارس الجمجمة. وقبل أن يتمكن غاتس من السؤال عن النبوءة، يتدخل إيسيدرو ويطالب بتفسير لمصطلح النجمي أسترال. تشرح فلورا أن العالم النجمي هو في ماهيته الملكوت الذي يقيم فيه الموتى، وأن الدنو أو القرب من علامة التضحية لغاتس سمح لإيسيدرو وسيربيكو وفارنيسي بإدراك الأثيريات والأرواح للتفاعل معها، وهو ما لا يمكن للأشخاص العاديين القيام به. هنا توضح شيركي بالتفصيل وتغوص في تفسيرها الخاص.
لتكشف أن العالم ككل يتكون من 3 عوالم متداخلة جزئيا. هناك المستوى السطحي الذي يقيم فيه البشر، يتقاطع هذا مع المستوى من العالم النجمي، حيث توجد الكثير من الكائنات الخيالية مثل الجان، ترولز والأرواح الميتة، وليس بالضرورة أن يكونوا أشرارا أو أخيارا، فهو عالم في حد ذاته. أخيرا هناك عالم الأفكار أو عالم المثل الذي يشتق منه الوجود كله. تواصل شيركي القول إنه منذ زمن بعيد كان العديد من البشر قادرين على إدراك الكائنات الموجودة في العالم النجمي، لكن بانتشار عقيدة الكرسي الرسولي غيرت معتقدات الناس، مما زاد بشكل فعال من الفصل بين المستوى السطحي المادي والنجمي الأثيري. لذلك يدرك باك أن هذا يفسر سبب عدم تمكن فارنيسي من رؤيته خلال لقائه لأول مرة. هنا يقرر إسيدرو أن الحل البسيط للتخلص من الترولز الذين ابتليت بهم قرية إينوك هو إقناع كل إنسان حي أن العالم النجمي غير موجود، وبالتالي القطع للرابطة بين المستوى المادي السطحي والنجمي تماما. لكن شيركي ترفض فرضيته نظرا لحقيقة أن جميع البشر يدركون وجود العالم النجمي في عقلهم الباطن، مما يجعل من المستحيل إقناع البشر بعدم وجوده. تأخذ هنا فلورا التفسير قائلة إن التداخل المهلهل الموجود بين العالم الفاني والنجمي يسمى الفاصل، أين تقيم الأرواح المتوفاة حديثا. عندما يتصالحون مع موتهم تنتقل هذه الأرواح تدريجيا إلى الأجزاء العميقة من المستوى النجمي، أين تتلامس مع عالم الأفكار أو المثل، وبالتالي لا يمكنهم العودة. هنا تنهي فلورا محاضرتها بعد أن قدمت للتو المعلومات الأساسية المطلوبة عند محاولتها تعلم السحر. لطالما يقيني كان أن فكرة الشر تكمن في عالم الأفكار ذاته. يبدو أنها الكيان الذي يخلق السببية، مما يجعل من العدل أن نقول إن كل الوجود مشتق منها. الآن أعرف أن الفصل 83 لم يعد ضمن القصة، ولكن بالنظر إلى المحادثات يبدو أن قلب كاسكا مع اللولب فوقه يسير في ذاك الاتجاه. أعتقد أن الشجرة الحلزونية العالمية ستكون ساحة المعركة حيث تحدث المواجهة الكبرى. فكرة الشر هي البذرة النجمية للشجرة، وغانيشكا هو المادي، وهذا من شأنه أن يجعل التداخل بين العالمين المادي والنجمي مع عالم الأفكار بينهما. ربما أن كاسكا هي الوحيدة من يمكنها الاتصال بذلك إذا استخدمت البهليت، فلن تذهب إلى عالم يد الإله النجمي، لكن مباشرة إلى عالم الأفكار، عالم المثل، بسبب القلب الذي تملكه الآن، تماما مثل غريفيث عندما ضحى بهم جميعا. إذا تسببت فكرة الشر في خلق علاقة سببية فسوف تتلاعب بكل شيء إلى حيث كان من مفترض أن يحدث كل شيء. ستكون كاسكا هو الشخص ربما الوحيد الذي يمكن أن يهزم كل الأعضاء الخمسة، وربما أنها ستضطر إلى اتخاذ قرار كبير بإنقاذ العالم من غريفيث وبقية يد الإله قبل أن يستولوا على ميدلاند بأكملها. لذا فكرة الشر هي جزء من عالم الأفكار، لكنها موجودة في الهاوية من العالم النجمي، أي في القاع، وهي أعمق جزء من العالم النجمي. قد يكون هذا أحد التداخلات بين العالمين النجمي والمثالي، أي عالم الأفكار، ولكن هذه مجرد تكهنات، وأفترض أن كل الوجود مشتق من عالم الأفكار وليس من فكرة الشر، لأنه وفقا للفصل 83 ومن سطر 1 من فويد فإن فكرة الشر هي إله خلقه البشر، بمعنى
أن الرسل ويد الإله ومبدأ السببية وكل الأحداث الكبرى التي تحدث حاليا كانت نتيجة رغبة البشرية في وجود سبب للشر. تستخدم الصورة الحلزونية المزدوجة في كثير من الأحيان للأشياء المرتبطة باليد الإلهية أو القوة الشريرة، بما في ذلك علامة التضحية وأيضا رمز الكرسي الرسولي. ربما يكون هناك اتصال من نوع ما، لكن الزمن وحده هو الذي سيخبرنا بذلك. بالنسبة لعالم الأفكار نفسه فقد فكرت في إمكانية رغبة اليد الإلهية في دمج هذا العالم الثالث مع فانتازيا، ربما لخلق عالم مثالي مثل بيضة العالم المثالي مثلما أراد. مهما كان ما سيترتب على ذلك، على أي حال حتى لو لم يتم دمج العوالم الثلاثة معا يمكننا رؤية فويد يلعب دورا في القادم. تحياتي لكم وشكرا على المشاهدة.